شفت ما راح والله الله يديم محبتنا واخوتنا. بعد اذنك. سلامات سلامات، مالك؟ مي مين انت؟ بدي مي. بدك مي؟ اوكي كيف ماشي، ارتاح ارتاح ارتاح. حبيبي شكرا. سلامتك، امورك تمام؟ انت تمام؟ تعبان. طب فوت ارتاح عندي، تعال تعال. فكر هاردك، اطلع برا البيت. اطلع من وين؟ بيتي، الارض ارضي، وحتى لو طلعت بالقوه اخواني ما راح يسكتوا. اخوانك